باسم الآب والابن والروح القدس، إله واحد أمين. أهلا وسهلا بحضراتكم في قناة يسوع مفرح القلوب. رسالة العذراء مريم أم النور ليك النهاردة. ليك أبواب فرح وخير كتير. هتسمع صوته يطمنك ويقولك ما تخافش، أنا معاك. هيتدخل وهيحل كل المشاكل والضيقات اللي انت بتعاني منها. هيدبر لك أمورك. ثق إن كل اللي جاي خير، كل اللي جاي أفراح. هيقدم لك كل اللي فيه الخير ليك. يسوع مش ناسيك، هيكرمك وهتشوف بعينك التعويضات السماوية اللي هتنسيك كل ضيق مريت بيه، وعمره ما هيبخل عليك. دي مراحمه كتيرة وواسعة، هيعوضك أضعاف اللي كنت فيه، وهيصنع معاك معجزة كبيرة. إن كنت تأمن فكل شيء مستطاع للمؤمن. كل الظروف الصعبة هتنتهي بفرحة، وكل يأس أو فشل هيتحول لنجاح. ربنا شايل لك حاجة حلوة ليك يسعد بيها قلبك. ثق فيه، ده هو السند والمعين، ولا يعثر عليه أمر. وانت محفوظ في كفه. كفاية حزن وكفاية دموع، كله هيتحل وهيتحول للخير. ده هو الراعي الصالح والأمين. ليه خايف وقلقان ومش حاسس بالأمان وكأنك لوحدك، مع ان يسوع المسيح معاك، اللي مش بيغفل ولا بينام، الإله العظيم القوي اللي دايما عينه سهران عليك وشايف كل اللي بيحصل لك. بطمنك، مفيش شيء يقدر يقرب لك أو يحصل لك غير بسماح منه. هو مش بيرتب ليك غير كل خير. يبقى تقلق ليه وتقعد تحسب لها كتير ليه؟ ده أبوك السماوي هيعدلها وهيفرجها، لأنه أكتر واحد حاسس بكل اللي فيه. الآية بتقول: لأنه فيما هو تألم مجربا يقدر أن يعاني المجربين. يسوع شاعر بيك وبألمك، وكل ده مر بيه، وياما اتألم واتظلم من أقرب حد ليه. تركوه، عشان كده هو حاسس بيك. فلما تبقى تعبان اجري عليه، هيطبطب عليك ويطمنك. ربنا مش ناسي سعيك ورا حلمك وعارف أمنيتك. هيعوضك عوض كبير قوي من عنده. اطمن، صدقني ربنا قادر يحول الأزمة اللي بتمر بيها لأكبر بركة. ده هو متخصص في ده. فانت دع الأمر لمن بيده الأمر. إله كل نعمة وشايف وعارف اللي بيحصل. هيعدلها وهيفرجها. كل همومك وأحزانك هيبدلها، وهيحقق كل حاجة تمنتها. ثق إن الخير جايلك، وربنا هيفرحك. بس انت قول يا رب. هيفرجها بالمعجزة اللي انت محتاج لها. سلم لربنا كل أمورك، وهيصنع معاك ما لم تراه عين. هيمسك بإيدك ومش هيسيبك. هو كاشف كل شيء. الناس ممكن تتغير، لكن يسوع إلهك لا يمكن يتغير أبدا. هيعدي بيك ومعاك كل الصعوبات. مش هيسيبك مظلوم وتعبان. هينصفك ويريح قلبك وبالك. مدام لك رب عظيم يقول كن فيكون. يرفع عنك أحزانك ويطبطب عليك ويخفف ألمك. يفتح لك طريق في جميع الاتجاهات. ثق إن في توقيت عظيم وخطة مرسومة علشانك. ما تفكرش كتير، وسيبها على ضابط الكل اللي شايلك في عيونه وحافظك. دي الآية بتقول: عين الرب عليها دائما من أول السنة إلى آخرها. يبقى اطمن جدا. دايما ماسك بإيده الدفة. ما عندوش أحداث بالصدفة. مهما كانت التجربة قوية هتجيلك السندة والمعونة الإلهية تفرحك. دي لسه الأيام شايلة أفراح، وإلهك هيبعت لك خير هيغير حياتك كلها للأفضل. مهما قلت أنا مش قادر، ربنا بيقولك هتقدر. تقول له أنا ما عنديش طاقة، يقولك هديك طاقة وقوة ومعونة. رب السماء يؤتيك فرحا بدل الغم الذي قاسيته.
ولن تبكي فيما بعد، لأن الرب إلهك سيرحمك عند ارتفاع صوت بكائك. حالما يسمع يستجيب لك، في وقت ضيقتك هتلاقيه أوفى صديق، هيفرحك بفرحة كبيرة. ثق فيه للمنتهى، وهتلاقيه بينتشلك من كل خوف وحزن، وهيديك طلبك وزيادة. هيشقلك بحر أحزانك وألامك، ويعبر بيك لأحلامك. اتكل عليه هو فقط واطمن. الآية بتقول: إن الذي أنا فاعله معك رهيب. ما تخافش أبدا، واستبشر خير. كل اللي نفسك فيه هيتحقق، هيدبرها لك ويفاجئك بترتيباته. وطول ما يسوع موجود ما تعولش الهم وما تخافش. يسوع هو صاحب الحلول العجيبة والطرق الغريبة، دايما معاه المخرج والمنفذ. هو الأمل والرجاء والفرح. خلي عندك رجاء في إلهك مهما كان حالك. هيخلق ليك طريق جديد، هياخد بإيدك ويعديك من أي صعب انت فيه، ويوصلك للراحة وبر الأمان، زي ما عمل مع يوسف لما خده من الغربة والذل والغدر ووصله لبر الأمان وعلاه ورفعه. اصبر، ربنا هيملى حياتك وبيتك بالأفراح والخيرات والبركات. مشكلتك خلاص شبه خلصت. انتظر المفاجأة من ايد رب المجد يسوع، هيفكها عليك. ده هو جنبك وحاسس بيك وسامع صوتك. اطمن، انت على موعد مع عطية إلهية قريبا جدا، هيديك بحسب قلبه. تأكد ان ما تريده أصبح قريبا جدا. هيفتح لك منفذ جديد للضيقة اللي انت فيها، وهتنتهي كل الأتعاب وتبدأ أيام جديدة مليانة بكل خير وفرح. وهتنسى كل ما ضرك في عمرك وقلقك في لياليك، وما رسمه الهم في قلبك، وما فعله المرض في جسدك. وهتنسى من خذلك وجرحك، وكل اللي انت شايفه صعب ربنا هيغيره بقوته وهيجعله سهل جدا. وأحلامك اللي شايفها بعيدة هتعيشها. رب المجد يسوع المسيح هيفرح قلبك بعد الحزن والوجع، هيعظم شأنك زي ما عظم يوسف بعد سنين الحزن. هياخد ضعفك ويديك قوة. بالإيمان لا يقف ضدك شيء، بل يد الله تعمل معك. هتعمل معاك العجائب والمعجزات. ربنا أرحم من إنه يشوف ضعفك ويسيبك، ودايما غرضه مصلحتك. ده يعود ويعطي جمالا عوضا عن الرماد. إله المستحيلات كما كان أمينا في ماضيك لن يتركك في مستقبلك. هيصنع تغيرات حولك لخيرك، لأنه شاف تعبك. وكل لحظة حزن هيجي بعديها لحظة فرح. ما تحزنش مادام الله هو المدبر لحياتك. خليك واثق إن ربنا مش ناسي طلب كنت ألحيت عليه فيه في كل صلاة من صلاتك. لن ينسى ثقتك الدائمة بأنه هو وحده العون لك. فاطمن، هيستجيب. وتأكد إن رحمته ليك أقرب مما كنت تظن وأعظم مما كنت تتمنى. هيفاجئك، هيدبر حياتك، هيفتح لك أبواب مقفولة، هيصنع معاك معجزات حتى لو كان حالك محال وصعب جدا. هيتدخل وهيشقلك طريق ويجعل لك مخرج. هيرزقك ويديلك الخير والأمان والاستقرار. إلهك هو الله الحي اللي بيرعاك وبيهتم بيك وبيهتم بكل أمورك. ده انت معاك ضابط الكل، ضابط الكون كله. تشدد وتشجع. آمين. بركة صلاة أمنا العذراء مريم تكون معانا كلنا. آمين. ربنا يبارك حياتكم ويفرح قلوبكم. قناة يسوع مفرح القلوب.